السلام عليكم البنات، نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. اليوم انا جيت نشارك معكم وصفات البطبوط معمر بالخضر. نبداو على بركة الله. عندي هنايا الفلفله حمراء، جوج فلفلات. عندي هنايا صدر ديال الدجاج على حسب افراد العائله. عندي هنا شوية المعدنوس الطري. عندي هنايا جوج بصلات، وهنا جوج قرعات خضر او ال courgettes، وهنايا جوج فلفلات خضر. يلا نبداو على بركة الله. هانتوما البنات، عندي هنايا ربيع كاس ديال الزيت. يلا نبداو على بركة الله. المقادير هانتوما غنخوي هاد ربيع كاس ديال الزيت هنايا. وهانتوما غنضيف داك جوج بصلات. غندير هنايا جوج بصلات يتشحروا، وغادي نكمل معكم مقادير. وغادي نحط طحين العجين. هانتوما البنات، بعد ما درت البصله ونزلات عفوا، ضفت عليها صدر ديال الدجاج. هانتوما البنات، هنايا غنضيف شوية ديال الملحة وغنضيف التوابل حتى تشحر ليا الخضر. هانتوما البنات، دابا انا ضفت هنايا الفلفله الخضراء، راني بدلت المقله ما غتكفينيش هذيك، وغادي نضيف عليها قرعه الفلفله عفوا الحمراء هنايا. هانتوما غنضيف الفلفله الحمراء، معلقه كبيرة الفلفله الحمراء، انا درت غير نص نص. وغنضيف لها معلقه ديال السكنجبير، معلقه صغيرة. ونضيف لها راس معلقه ديال بزار كحلة. ونضيف لها شوية خرقوم قليل غير داكشي. ونضيف لها راس معلقه ديال السوداني، هادي راه ما حارش بزاف. وغنضيف لها المعدنوس، انا كتعجبني المعدنوس طري ما مجمد ما والو، على حسب كتعجبني يجي هذا المعدنوس هذا الخضار. هانتوما البنات، دابا غنضيف عليها القرعة او الكورجيت، واحد كيقولوا. الملحة عفوا على حسب الذوق. هانتوما البنات، دابا عندي هنايا الدقيق، عندي فرصة للطب مخلط بالفينو. عندي هنا كيلو لارب ديال الفرصة للطب. وعندي نص كيلو ديال الفينو درت منه، خليت منه شوية التقريصه. ودابا عندي غير الخميره هذه المعجونه، غنضيف معلقه والملحه حتى التالي تنعلك فيها. ويلا نبداو على بركة الله. بسم الله. هانتوما البنات دابا غنضيف هنايا المليحه دقيق في العجينة، ندخلها، نضيف رشيشه ديال الماء، المهم البنات العجينة كلشي راه كيعرف يعجنها، هي عجينه عادية ما فيها حتى شي حاجة. وغادي نعجنها ان شاء الله وغادي نرجع معاكم. هذه هي الشرموله ديالي بعد ما طابت فلافل. دابا عندي حطريق الفرماج موتزاريلا غادي نحكو عليها، عندي غير واحد شوية وعلى حسب الذوق، هذا اختياري انا، اللي ما عندوش فرماج واخا ما يديروش. غير باش كيعطيها تعليكه وكيعطيها لذة كتجي بنينه. هانتوما يا البنات غادي نخلط فيها ديك الفرماج يدخل في ديك الشرموله، ديك الفلفله courgette. هانتوما يا كتولي معلكه بديك الفرماج. هذا انا ما غندير لا شعرية لا والو، غير شرموله، غندير غير الطيبطات معمرين. ايوا خليكم معايا ما تشوفين، غادي نرجع معكم ان شاء الله. هانتوما هذه هي العجينة ديالي بعد ما طلقات. دابا انا غادي ندوز نعمرها. هانتوما يا العجينة كلشي كيعرف يعجن، انا كورتها كريصات بطيبطات معمرين. ايوا خليكم معايا نبداو على بركة الله. هانتوما يا كنعمرها هكايا مزيان، عندي هذا وكنجمعها هكايا. المهم انا كنشرح للبنات المبتدئات وما مهمات عزيزات وغاليات، راهم كيصاوبوا كلشي تبارك الله عليهم. باقية الحشوه شوية دافيه. نتوما صوبوا الحشوه بكري باش توجد لكم. نتوما هي كنولي نجمعها بحال هكا. كنعطيوها هاك امك هاك باك. هانتوما يا انا وجدتهم ال goûter لوليداتي. نتمنى من ينالوا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش partage مع الاهل والاحباب. شكرا لكم البنات على داك التعاليق ديالكم الزوينين الرائعين، شكرا بزاف. وكثروا بالبصيمات باش كيطلع على فيديو كيشوفوه ناس اخرين. هانتوما البنات هذا هو البطبوط ديالي اللي وجدت معكم معمر الكاسكروط ال goûter لوليداتي، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. نتمنىكم البنات تجربوه، المبتدئات وميمات عزيزات وغاليات راهم كيعرفوا كلشي. هانتوما يا شاركت معكم البطبوط ديالي، جا رائع وزوين، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم ومعمر. هانتوما يا هانتوما راه جاي معمر معمر وجاي غزال تبارك الله ما شاء الله، وجاي رائع. هانتوما هذا هو البطبوط، كيجي زوين، خبز معمر رائع، كيجي رائع وممتاز مع كويس داتاي ولا قهيوه للدراري، كل واحد شنو كيعجبو كيجي زوين. ايوا نتمنى البطبوط ديالي ينال الاعجاب ديالكم.